الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم. أنا هتكلم النهاردة عن قصيدة في رثاء الرئيس الراحل المؤمن العربي الشهيد صدام حسين، الرئيس اللي كسروا به أنفنا وأنف كل العرب، الرئيس اللي خلوه خروف العيد في ليلة عيد الأضحى المبارك. مش عارف ليه بين الحين والآخر بيجي يطيفوا على بالي. امبارح طول الليل طيفهم لحقني في كل تفكيري، فأصريت لازم أسجل له حاجة رحمة على روحه. اللهم ارحمه وارحم كل شهداء المسلمين، آمين يا رب العالمين. قبل القصيدة أحب أسمعكم الآية الكريمة اللي بتقول: صدق الله العظيم. وأسمعكم برضو الآية الأخرى اللي من القرآن الكريم اللي بتقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. صدق الله العظيم. قبل ما أبدأ القصيدة أسمعكم رد فعل الرئيس الراحل صدام حسين لما سمع منطوق الحكم. أكيد كلكم عارفين رد فعله كان إيه، ولكن أحب أعيد على أذهانكم وهو بيقول الله أكبر. قال الله أكبر، ما قالش أغيثوني يا عرب، لأنه عارف بإن ما بقيتناش حاجة، عارف بإننا كعرب غلابة، عارف بإن في طوفان جاي. يا عالم هنبقى قده ولا هننحني لظل العاصفة. أسمعكم صدام حسين الرئيس المؤمن وهو بيناجي ربه وبيتضرع له. يا حضرات، كل رئيس له مزاياه وله عيوبه. نشوف من أحسن مزاياه كان بيعمل إيه وبيتضرع ربنا اللي ربنا يقول إيه. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا
نفسي أسأل سؤال، السؤال ده هطرحه في قصيدتي. هل صدام حسين كان سنيا؟ هل كان شيعيا؟ قصيدة رسالة الرئيس صدام حسين. قولوا لنا ماذا اقترف، تبقين يا أرض العراق حقيقة، ومستحيل في الحقائق نختلف. قل للذي قد كان يطلق في السماء الأعيرة، بالله يا ابن العاهرة، صدام يذهب وحده للمقبرة؟ فبأي شيء تفرحون ولأي شيء ترقصون؟ صدام منكم يا شعوب المسخرة، تتراقصون وأرضكم مستعمرة. صرتم رجالا بعده، يا ليتكم كنتم رجالا عندما قلتم نطيع أوامره. الآن أصبح في العراق جبابرة، لما بعد صدام رأينا ما رأينا. كل الكلاب الآن تنبح في الفضا، وتصيح صيحة عنترة، الليث صار مقيدا. هل في امتهانه مفخرة؟ إن كنت يوما سجنت يا صدام، يكفي بأنك كنت منا، والسجن في عشق الوطن تاج على رأس السجين. كنتم محقا فقد رأينا، هذا العراق الآن أصبح غابة للمجرمين. ما بين أسرى في الصباح وفي المساء مهجرين، والحاكمين ما بين أمريكان أو متأمركين. صدام آخر ما تبقى من خيول القادسية، صدام آخر ما تبقى من خيول القادسية. صدام قيس، صدام قيس العاشقين بلا منازع، وتظل بغداد له في العشق ليلى العامرية. قد نتفق قد نختلف، قد نتفق قد نختلف. رحل الشهيد إلى السماء وفي يديه البندقية، في كل زاوية هنا جثث تفتش عن مقابرها، ولكن القتل أصبح بالهوية. صدام رحلة عشق، رحلة عاشق، صدام رحلة عاشق، عشق التراب وزاد عنه فصار في يوم ضحية. الآن أسدلنا الستار على فصول المسرحية، أسد يواجه موته في جرأة. قل لي متى كانت أسود الموت يا ولدي تخاف من الضحية. صدام يجلس فوق مئذنة الحسين مرددا الله أكبر. صدام يجلس فوق مئذنة الحسين مرددا الله أكبر، الله أكبر. عاشت القدس الأبية. صدام يجلس في الرماد صامتا، يقف التراب له انتباها كي يرد له التحية. الله أكبر. وعاشت العراق حرة عربية. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشكركم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شاكر.